شباب، كالعادة والعوايد اليوم رجعنا لكم فيلم تونسي جديد، فيلم وقف لي مخي، يعني بالرسمي وقف لي مخي. ومش حتى فيلم، معناها فما لقطات معناها بالرسمي، معناها منه تمثيل ومنه حقيقة، معناها منه حقيقة ومنه تمثيل. باهي يا ربي العمل اللي كيما تغزروا لك العلم نتاع جاي انا رافعينه زاده، فهمت كيف قبلوا يهزوه، فهمت؟ هذه كل معناها، هذه معناها درجة الفلوس تغري. مرة نقولوا مثلا نتمثل معناها فازات، هذا مش تعرف هذاك تهزه يا حبينا انت مسيته سيء وبنت سيء، خلي هذا هزيته ومثلت بيه وراتك العباد تمثل بيه. لا حول ولا قوة الا بالله. نتعداو للفيديو، لحظة قبل ما نتعداو للفيديو. باهي فما طفل خلي اعمل لي publicité، سامحوني غلطت، publicité على يغني وراب والكل. باهي يا خويا الغالي، كان تفرجت عليه اسمعني، نعمل الخويا فوق راسي، على راسي وعيني نعمل الخويا، اما حاجة بركة، ما فماش حاجة بلاش يا خويا. تعمل لي انت مثلا تقول لي اعمل لي، معناها يعلم بيها ربي، يعني مش نجي نشكي لكم، معناها واحد خدمة خويا يعني نخدم فيها، معناها مش نجي معناها اي واحد يقول لي اعمل لي بالله نعمل له ونهب، نعمل مرة واثنين وثلاثة، اما من بعد اخويا تولي بالفلوس. معناها فماش واحد اعطيني واحد في اليوتيوب يعمل publicité معناها هكاك، يعني بلاش فلوس. خويا اللي يحب نعمل له publicité، يعني خلي commentaire يقول لي اخويا publicité واش نحسبها لكم، علاش نقول لكم اعطوني 100 دولار ولا 200 دولار. يحب يعمل publicité نعمل له خويا 50 دينار، نعمل له 50 دينار. هاني لا قلت لكم لا 100 لا 200 لا 3، كيفاش تبعثها لي تنقول لكم. اللي يحب نعمل له يخلي commentaire وتو نجاوبو. نتعداو للفيديو من غير ما نطولوا عليكم. يا رب العالمين عليك. ما مستحيل نسامحها، تخاف على بنتك ما تعطيش بنتك حريم باش تقتلها ولا خش خش، هذا كله على تصويره. ساعات نحب نحكي مع ربي، يعني بالحق نحب نسمعه يا رب. نحب نحكي مع ربي، مش جاوبني. نسمع ربي. لا حول ولا قوة إلا بالله. تشدو والطير تشدو بلا وتر والطل قد كلل يمينة راهي عمرها ما تحاكمت ولا توقفت خاطر عملت روحها. اللقطة ذي باش نقصها، حتى واحد ما حد نهار ما نجمش ما نعديها. خذاش شوي وقت باش يفهم أمينة شنو صار. تمنيت السوكة هذي تبعد بيا لبعيد، هذوما لقطات وين ما نلقى حتى حد يعرفني. حبيت معناها دارنا ياخذوا معانا معناها خاطر توا في risque. مش تمثيل واللي تعدى هكا تو مش تمثيل حقيقي.